بالبداية مبروك الفوز، لكن ربما الشوط الأول لم يكن مقنع، ربما الرطوبة، شاهدنا أكثر من توقف في الشوط الأول وفي الشوط الثاني يعني لتناول شرب الماء. شلون نشوف المباراة اليوم؟ اول شيء الله يبارك فيك، اكيد مثل ما تعرف اللاعبين، الدوري لم يبدا، الدوري العراقي والدوريات، اغلب الدوريات لم يبدا، يعني تجوز مباراة واحدة وجينا، الرطوبة عامل كبير يعني هنا، يعني عندنا بعض الاخطاء الشوط الاول، كادر تدريبي صححنا في الشوط الثاني. اهم شيء اللاعبين قدموا اداء المدرب اللي يطلبه منهم داخل المستطيل الاخضر. مبروك اللاعبين، مبروك الكادر التدريبي. اكيد هاي المباريات تعني الكثير، الاهم انه عندنا مباريات الملحق كاس العالم، علينا ان احنا كلاعبين نستعد بقوة للملحق. ننتظر مباراة تايلاند وفيجي، وإن شاء الله أنتم راح تلعبون المباراة النهائية يوم 7. تعرف الجماهير العراقية ما عندها بطولة ودية، ما عندها مباراة ودية، تريد بكل شيء فوز، تريد بكل شيء بطولة. لا اكيد، هو من تلعب اول شيء التصنيف، تصنيف الفيفا، احنا نريد بالمراكز الاولى. احنا جينا طموحنا انه ناخذ البطوله، لان عندنا ملحق امام اندونيسيا، مباراة اكيد راح تكون صعبة والملحق. الاهم شيء انه نركز على هاي البطوله، ناخذها على مود يصير حافز للاعبين حتى الكادر التدريب ونعيد الثقة بالجمهور انه ناخذ ان شاء الله. نتمنى لك كل التوفيق، شكرا جزيلا، شكرا. نعم.